يا المغاربة، ولا غير يعطيكم الصحه، مباراة رجوليه. انا واحد من الناس راني مع صايفي. اليوم غير خلصت المقابلة تاع المنتخب المغربي، غير داوها. رفيق صايفي في البيان سبور قال لهم jamais في حياتي شفت منتخب تاع المحليين يلعب كرة القدم كما المنتخب المغربي. قال لهم يكون خاسر يعاود يولي في النتيجة ويصنع اكثر من 8 فرص ولا 9 فرص باش يماركي، وعاودوا ولاو في المقابله. قال لهم والله غير يعطيهم الصحه، قال لهم انا خلعوني، انا واحد من الناس ثاني، والله غير مقابله رجوليه ويعطيكم الصحة وشرفتوا العرب وشرفتوا افريقيا. يا المغاربه، انا واحد من الناس ولا غير حقرتكم بالعين في المقابلة الثانية تاع المنتخب المغربي contre المنتخب الكيني، كي شفتكم خسرتوا المقابلة والمنتخب الكيني كانوا ب10 لاعبين ما قدرتوش تربحوهم. انا واحد من الناس درت فيديو قلت بلي المنتخب المغربي ما عندهمش منتخب والمنتخب المغربي ضعيف، ومن بعد عادوا ولاو والحمد لله هم شرفوا العرب وشرفوا افريقيا. انتم باينة بلي خاوتنا وفرحنا لكم ونفرحوا معكم وتستاهلوا ولا غتستاهلوا، وبصحتكم، مباراة رجوليه.